الحلف بغير الله. Que nous faisons le nom à part qu'Allah subhanahu wa ta'ala. الحلف بغير الله شرك أصغر وقد يصل إلى الأكبر. Ça y est, regardez comme un petit shirk, mais il est capable d'arriver au gros shirk aussi par lui. إما تحلف بالله أو لا تحلف. Soit on fait seulement le nom à Allah ou bien on pas fait. لأن بعض الناس تقول أخذت هذا الشيء يقول والله ما أخذت. يقول لا أمانة. أمانة هنا حلف بغير الله. أو يقول احلف بحياتك. احلف بأبيك بأمك برأسك. صحيح؟ في رقبتي يقول مثلا في لحيتي كذا. هذا كل حلف بغير الله شرك. لا نحلف إلا بالله. والأصل أننا لا نكثر من الحلف. وإذا حلفت ولم تأتي بهذا الشيء تكفر تخرج كفارة اليمين. لتون في سمنو إن كيكسوز بيلو إن أكشن وبان كاباب ديليفري وبزال كفر كفارة. وأهم شيء ألا تحلف إلا بالله. لبوتان سكيو بفي سمن إكسبتيل والله سبحانه وتعالى.